بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا. ما شاء الله، سبحان الله، حياك الله. وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. ما شاء الله، بارك الله في علمك وعمرك. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا. ما شاء الله، بارك الله. ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. ما شاء الله، بارك الله، أحسن، جزاك الله. واذكر في الكتاب مريم وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم. ما شاء الله، بارك الله، سبحان الله. إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك
ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله، بارك الله، أحسن. وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله رب العالمين. ये क्या